still دايما مع جيسون، jump shot جديد. محمد الحاج على الاستقبال لفادي، للاعب القرغيزستاني اونولبك، بتروح لحبوب. بسام الجميل بالمرصاد، محمد قوية كتير. جو بعد الطابة، فادي بشيلها بشكل ممتاز. جايسون قوية بعدها، محمد لفادي، خلفية اونولبيك كمان بعدها. جيسون طابة كتير حلوة، كتير حلوة. يا سلام، واخيرا طلعت من حظ لاعب كرغيزستان. فادي كمان خلفية جديدة داخل الملعب. قوية كتير، برافو لزخيا على الاستقبال ممتاز. اونولبيك خارج الملعب، بيقول الحكم داخل الملعب. لكن حبوب 22 مرة جديدة، حبوب بياخد نفس، بيلتقط انفاسه. قاعد حد جورج رفاق الزمن الجميل. جيسون زخيا ممتاز كان على الاستقبال. اونولبيك حلوة للكرغيزستاني. طيروا هالارسال مع كازيليف. روني بيستقبل لفادي، خلفية لأونولبيك، وأونولبيك بيعطي نقطة بهالكبسة القوية. 5-5. بعده الإرسال مع جو هاشم، 7-5. روني ضو لفادي، أونولبيك داخل الملعب، داخل الملعب. 6-7. موسى لفادي، اونولبيك block out. على الثالثة إذا رح تكون متشابهة أو حبوب رح يكون له كلمة ثانية. وكمان فادي بيعلي لأونولبيك. جيسون بيوصلها، روني، فادي، حلوة كتير، حلوة كتير من اللاعب الأجنبي جورج بيونس. اونولبيك block out، block out. تقدم مع هالتقدم الأربع نقط. روني ضو، فادي بيعلي لأونولبيك و block out هالمرة. فراس، روني، زخيا، فادي بيعلق اونولبيك. انتبه حالك يا فراس. إيهاب لشربل، و block خارج الملعب. عسل هل رح ينهيها اليو؟ نحن وياكم رح نتابع. موسى لفادي، اونولبيك داخل الملعب، داخل الملعب. 21. استقبال جيد والطابع عند فادي، كمان بيحضرها حلوة كتير، حلوة كتير قوية، انلعبت كمان داخل ارض الملعب. الطابة الاخيرة من اونولبيك اكيد رح يبقى مع جيريمي. طابة قوية كتير من جيريمي، صعبة على لاعبي فريق حبوب، لكن طابة ارتدت ولعبت، انما عم تتدافع كمان. مرة جديدة المحاولة من جيريمي، قوية كتير الطابة لكن كمان عم تتدافع بعدها بأرض الملعب، بتتحضر لأونولبيك. كمان طابة حلوة كتير، داخل أرض الملعب لأنول بيك. لاعب طابة قوية من أونول بيك، استقبال ما كان جيد من ناحية فريق النت، لكن الطابة بترجع وبتنتقل. فادي بيحضر لورا، أونول بيك طابة قوية كتير من ال block لخارج أرض الملعب، كمان الطابة عم تطلع. كمان أونول بيك طابة بقيت بأرض الملعب بتتحضر لورا لجيريمي، لكن كمان صعبة كانت الطابة لعنده. فادي مرة جديدة لورا، أونول بيك طابة قوية كتير، والنقطة عم بتروح لصالح فريق حبوب، النقطة السادسة لإلهم. من بعد تكون مع روني. طابة بتتحضر وبتنلعب، كمان كان في block بعدها بأرض الملعب. فادي حضر طابة لأونول بيك، كمان طابة قوية كتير تطلع من ال block لخارج أرض الملعب. النقطة العاشرة دائما لروني. تحضرت لجيريمي، لكن كمان كان في block والطابة بتدافع. أونول بيك طابة قوية كتير من ورا، عم ياخدها، ما حدا عم يقدر يرد. 14-8. الارسال بيبقى لرالف، استقبال من روني. فادي بيحضر الطابة لأونول بيك، جيريمي منه انتقلت ناحية فريق حبوب، كمان بتتحضر لأونول بيك، هالمرة قوية داخل أرض الملعب لأونول بيك. ارسال نزار، فادي بيحضر كمان لأونول بيك، قوية كتير طابته لأونول بيك، تطلع لخارج أرض الملعب من لاعب فريق نات. دايما عم بيكون لهادي لاعب رقم 11 بفريق نات. طابة هادي قوية لكن استقبال جيد، والطابة من فادي بتتحضر لأونول بيك من ال block لخارج أرض. جوزيف شاهين على الإرسال، لاعب رقم 7 بفريق نات. فادي بحضر طابة لأونول بيك، قوية طابة أونول بيك كمان من ال block لخارج أرض الملعب. النقطة العشرين. طابة كمان من جيريمي. فادي بيحضر هالمرة لأونول بيك داخل أرض الملعب من أونول بيك. قوية كتير طابة أونول بيك، كمان النقطة ال 22 عم بيحققها ace لصالح فريق حبوب. رجع من سيرجيو، استقبال من زخيا. طابة كمان تحضر من فادي لأونول بيك من ال block، عم تطلع لخارج أرض الملعب الطابة هالمرة. النقطة ال 24. استقبال من روني. فادي بحضر طابة لأونول بيك، قوية طابة أونول بيك داخل أرض الملعب. النقطة ال 25. استقبال من بول، ما كان جيد الاستقبال بالوقت اللي الطابة عم تلعب من جيريمي. فادي حلوة التمريرة لورا لأونول بيك، قوية قوية طابة أونول بيك. طابة قوية كثير من نزار كانت. استقبال من زخيا، طابة عم توصل لأونول بيك، حلوة كثير لعبها أونول بيك، صعبة كانت الطابة لكن قدر من ال jump serve من هادي. استقبال عند روني والطابة تحضرت لأونول بيك، قوية طابة أونول بيك، ما قدر ابدا الدفاع عن نزار. الارسال لبول. فادي لورا حضر طابة لأونول بيك، قوية كتير قوية كتير طابة أونول بيك بالنقطة 17. عم كمان تمريرة حلوة كتير لأونول بيك، هالمرة هالمرة استقبال من محمد، طابة لأونول بيك كمان تحضرت وانلعبت قوية كتير طابته، حاول فادي. طابة تحضرت لأونول بيك داخل أرض الملعب منه. النقطة ال 21 لحبوب. مع انطلاق ال set الثالث عم بيكون لفريق نات مع نزار. فادي بحضر طابة لأونول بيك، قوية منه داخل أرض الملعب لأونول بيك، وأول نقطة لصالح فريق حبوب عم تتحقق. فادي بحضر طابة لأونول بيك، قوية كثير من أونول بيك لكن عم تدافع من هادي. بول بينقلها ناحية فريق حبوب كمان مرة. فادي لأونول بيك حضرها داخل أرض الملعب، الطابة عم بتكون نقطة جديدة عم تتحقق لحبوب عن طريق لاعبهم الأجنبي اللاعب رقم 9 أونول بيك. إلا لنقطة 21. نتابع نحن وياكم أكيد مجريات هالمباراة على أرض الملعب. الوقت اللي الطابة هون من ال block عم ترتد، ترجع ناحية فريق نات من هادي. فادي بحضر طابة لورا لأونلبك، قوية الطابة منه عم تطلع، رح تكون أكيد لينزلوا الفرق لأقل من 4. إرسال لهادي، فادي بحضر طابة كمان لأونلبك، قوية منه هالمرة داخل أرض الملعب. الإرسال مع أونلبك، قوية طابة أونلبك، تنلعب من بول كمان بتدافع بعدها بأرض الملعب لأونلبك، قوية منه طابة داخل أرض الملعب والنقطة 19 عم بيحققها أونلبك لصالح فريق حبوب. أونلبك 16-14 النتيجة. طابة قوية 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 من أونلبك، النقطة 20 ace لصالح فريق حبوب. طابة لأونلبك، قوية منه لأونلبك كمان عم تطلع من رالف لخارج أرض الملعب. حاول إرسال لبول، استقبال من موسى، طابة لورا بتتحضر لأونلبك، نقطة جديدة لحبوب، هي السادسة.